بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم الإيمان بالملائكة. في هذه الحلقة سنتكلم عن الإيمان بالملائكة، وهو الركن الثاني من أركان الإيمان. الملائكة خلق من خلق الله تعالى، خلقهم الله من نور وجعلهم لطاعته، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله تعالى: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. نؤمن بوجودهم وبأعمالهم وبأسمائهم التي ذكرها الله. ومنهم جبريل ملك الوحي، وميكائيل ملك القطر والنبات، وإسرافيل ملك النفخ في الصور، وملك الموت الذي يقبض الأرواح. والملائكة يحبون المؤمنين ويستغفرون لهم ويثبتونهم عند الشدائد ويحفظونهم بإذن الله. فالإيمان بالملائكة ينمي في القلب رقابة الله ويزكي النفس والعمل. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتكلم عن الإيمان بالكتب ومعنى الإيمان بها، وما أهم الكتب التي أنزلها الله تعالى على رسله،